كيف جماعتي؟ علي حلو ومسودن العالم واريد. هلا شباب، شلونكم؟ اليوم راح ننتقد مقاطع تيك توك. لا لا، ماكو شي، بس تجمع شباب عراقيين قاعدين بكوفي. حبيبي، بلدك العراق بلد ثقافي، بلد ثقافة وأدب وشعر. أنا الليل والخيل والبيداء تعرفني. انت بس شوف شلون منفعلين، انا ما غاثني بس هذا اللي جاي يغني بذمه وضمير. شاربين نفط الجماعة. Don't smoke، لا تدخن. Don't smoke، أعزائي الطلبة، لا تدخن. Okay. اوقف اوقف استاذ، انت لعبت بالحكمة طوبه. الحكمة انه لا تدخن لان التدخين مو زين، don't smoke. بس الاستاذ شلون وصلها؟ Don't smoke حبيبي، don't smoke، لا تدخن. والنعم منك استاذ، اهم شيء وصلت الفكرة للطلاب. هل تعرفين الشاب الموجود في هذه الصورة؟ ألاحظ عليك الدشة. إن هذا عبود ستريبا، كيف لي اللي أعرفه غبي؟ عبود هو ابن خالتي حمدية، وأعترف أني كنت وقعت في حبه، أموت عليه. Okay تمام، عندنا اشاعة جديدة لازم نثبتها. بما انه فيديو المقابلة ويا اريانا جراندي جاب تفاعل، قررنا انا وفريق العمل اللي متكون من شخص واحد واللي هو اني، انه نسويها سلسلة نحلب ام الموضوع محتوى للصبح. Ladies and gentlemen، بيلي ايليش. هلا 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 بيلي، شلونك؟ مشتاقين، شلونك عيني؟ تفضلي تفضلي، استريحي عيني، لا تستحين، استديو مالتك اعتبريه. شلونك خالة بيلي؟ ان شاء الله زينة. الحمد لله تمام، انت شلونك؟ الله يخليك. هلا يابا، شلونكم؟ احبكم والله. Okay بيلي، عندي لك سؤال واحد، شنو علاقتك يا بيلي بالفنان العراقي والعالمي عبود سكيبه؟ وهل صحيح انه انت تحبيه؟ Okay شوف، اني ما راح اطول وياك. عبود من اول ما سمع صوته جذبني، بس هو مسوي روحه ثقيل وما يرد. شنو السبب اللي خلاك تحبينه؟ Would literally ضحكتني طبعا. اول شي سبب جدا رابع هو ال accent مالته، تموت، رغم انه كل شي منفتهم منه، الله وكيلك. Okay حلو، شكرا على تواجدك ويانا. Ladies and gentlemen، كانت وياكم بيلي ايليش. طلع السبب هو ال accent شباب. شكلي راح ادخل كورس انجليزي عند عبود سكيبه. سيارتي بسيطة، يعني انت شفت سيارتي، سيارتي بسيطة، يعني رانج، اي واحد عنده رانج بس. الرانج سيارة بسيطة، مو بسيطة، مو بسيطة. إذا هذا اللي عنده رانج سيارته بسيطة، اللي عنده سايبة شو يقول؟ Okay شباب، هنا وصلنا لنهاية المقطع، تنسون ال like والاشتراك، يلا bye. Pulling out the coupe at the lot. Told him fuck 12, fuck SWAT. Busting all the bells out the box. I just hit a lick with the box. Had to put the stick in.